Déjà bon, c'est-à-dire l'absence intrigante, je pense qu'il n'est pas intrigante. Elle est belle que les joueurs algériens, ils sont très sensibles sur le plan psychologique. Ou elle est belle comme les supporters de Al-Mouloudia. Le Balah, il a été. خرج يحوي شون فامي كيف ما كلام وقالوا له كلام تشغل خاف على روحه وخلينا يريح حد يوم ينعدوا إن شاء الله يبارك الله مجل كومبرو أو إنسان قبل كل شيء هذا إنسان كي واحد يكون مع زوجته اللي أبروشي بار دي بيرسون اللي سمعوا كلام غير محترم اسمع صح توش لا بيرسون دو سان لامور بروب اللي تي بان اللي تي انت اباتو حنا بونك شغلنا معاه ونورمال داك لونترينور غدوا خلى لاوتوريزي على سيبوزي هاد لي دي جور غدوا ان شاء الله نورمالمون يبارك الله.